وسعيد يكذب. سعيد ايش بيه؟ يكذب. يوم من الايام يقول انا كنت طيار، يقول طلعنا، قالوا آمر فوج قال سعيد تعال شيكنا الطيارة ايش بيها ما بيها، من هاي التفاصيل. يقول صعدت بالطيارة طرت وهاي، يقول فتت على بيتنا، يقول لقيت امي تعجن شو اسمه تشعل بالتنور ما يشتعل. كان تصيح تقول لي الله يطيح حظك دايح تفتر، وانا التنور صار ساعة تشغله ما يشتغل. قال يما صدق كذي. يقول وارجع علبك كف اختي البنزين من هاي التمام ويشتعل التنور هاي بالطيارة. يقول اشتعل التنور، رحت اخذت الفرن ورجعت. كان امي تقول لي هاك هاك كرستي الخبز تغديت وجماعتك. حبايب قلبي اشتركوا بالقناة في روحكم بس ضحكتكم، تفاعل، اشتراك بالقناة، لا تنسون ال share، ال subscribe، ما ادري شنو، وياكم كابتشينو عصير. وياكم شوي شوي تفاعلوا قومون الحساب يا حبايب فدوا روح لكم. يعني والله العظيم ما يصير هيك، يعني الطم على راسي اديك اي شوية، يعني والله العظيم مع الاسف والله شوي شوية داورونا بالتكبيسات بالهاي. لا هذا واحد طب الحمام يسبح طلعوا بده توثية، ليش؟ خاف للهوا يضربه. وكنت ثلاثة راحوا معزومين على غدا، اخذوا بيدهم تواثي. هذا واحد من عندهم ذكي قال لهم عمي ليش شنو هاي شكو سايلين تواثي؟ قال لهم مو نروح نضرب الغدا. تحياتي حبايب قلبي، احلى تحية مني انا خصوصا محمد الاسدي الى متابعين حبايب قلبي، فدوا روح لكم تاج راسي، في امان الله. تكبيس و share واشتراك.